السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بيكم في كل شيء ولي حل، أنت عليك المشكلة وإحنا علينا الحل، يلا بينا نبدأ حلقة النهاردة. مشكلة عقبة بتقول أنا عارفة إن ربنا موزع الأرزاق ومفيش حد واخد ال 24 قيراط كاملين، بس الحقيقة أنا ما خدتش حاجة خالص، يعني من ناحية الشكل أنا شكلي بشع، من ناحية الفلوس مش مقتدرين ماديا بشكل كافي، ضعيفة الشخصية وانطوائية وما عنديش صحاب نهائي، ومن ناحية القبول فأنا بحس الناس تبعد عني، حتى قرايبي ماليش اختلاط بيهم. نهائي بسبب اني خجوله، حتى زي ما بسمع اهم حاجه روحك. طب وانا اصلا روحي مش حلوه، انا في البيت بس ممكن اهزر مع اخواتي واضحك، بس بره حجر ماشي. انا تعبانه جدا من ناحيه الدراسه، بقى دخلت اداب اقل كليه في الاوضه 24 ساعه، فاقده للشغف. بحاول على قد ما اقدر اقرب من ربنا، تعرضت لتنمر كتير. طب انا عايز اعرف بجد انا موجوده ليه، انا عايشه لحد دلوقتي اعمل ايه؟ انا واحده غير مرئيه وما تعرفش حد غير اخواتها، ايه لازمتي في الحياه دي؟ هو من العدل اني ما اخدش حاجه خالص؟ انا عارفه اني استحاله اتجوز بشكل وشخصيتي دي، يعني بجد انا ليه كده؟ بص يا ستي، هو ايه كميه اليأس والاحباط اللي انت كاتباها دي واللي انت نشرها في البوست؟ بص عامه انا همسك البوست معاكي واحده واحده بحيث ان ايه نفصصوه واحده واحده. اول حاجه طبعا ربنا موزع الارزاق، دي مفيش كلام ونعم بالله، ومحدش واخد 24 قيراط كاملين. بس ان انت ما خدتيش حاجه، لا الكلام ده غلط. دوري في نفسك هتلاقي ربنا كرمك بحاجات ياما. يعني يكفي بس ان يعني ربنا يبعد عنك الامراض، ما عندكيش مرض تمام يتعبك او كده، او ما عندكيش جوز، يعني ما عندكيش جوز مثلا منكد عليك حياتك، او ربنا مش مديك ليك ابن صايع، او ربنا مديك ابن تلفان فعامل عليك ضغط نفسي كبير. يعني انت لو بصيت من النقطه دي، ما تبصش ايه اللي مش معاك، بص على اللي معاك. يعني شوف الحاجه النعم اللي ربنا مديها لك، سيبك من اي حاجه مش معاك. تمام. اللي بيبص على الحاجه اللي مش معاه هو اللي بيتعب. لا، انت ربنا مديكي نعم انت ممكن تكون مش شايفاها. تمام. اللي انا حسيته في البوست بتاعك ان المشكله فيك انت، الموضوع معاكي وصل الموضوع نفسي، مش عيب، لا انا بكلمك فعلا ان الموضوع معاكي وصل الموضوع نفسي. فلو تقدري تتواصلي مع دكتور نفسي صدقني ده احسن، ان انت داخله المرحله اللي حضرتك بتتكلمي فيها دي موضوع اكتئاب. تمام. يعني ده انا شايف الموضوع ده جدا. بالنسبه لموضوع الشكل، انا شكلي بشع، يعني ازاي بتقولي كده؟ يعني سبحان الله مفيش حاجه اسمها شكلك بشع، يعني ما بتحسبش كده. دي نقطه. من ناحيه الفلوس، الفلوس مش كل حاجه. ضعيفه الشخصيه وانطوائيه وما عنديش صحاب نهائي، برضو مش هو السبب اللي يخليكي تبقي بالقسوه دي على نفسك، تقاسي جدا على نفسك. يعني انت حتى شكلك انت مش راضيه عنه. صدقيني الرضا لازم ينبع من جواكي انت. طول ما انت راضيه عن نفسك هتحس رضا، وهتشوف الرضا في اللي حواليك. طول ما انت شايفه نفسك جميله هتشوف اللي حواليك شايفك جميله، اي حد هيشوفك هيشوف جمالك. انت مش شايفه نفسك جميله، طب اللي قدامك هيشوفك ازاي جميله؟ دي نقطه. شايفه نفسك قليله، فاللي قدامك واللي هيشوفك عمره ما هيشوفك كبيره او غاليه. لا، انت في الاساس انت بتشوفي نفسك ازاي، انت مرايه نفسك. شوفي نفسك كويسه، حبي نفسك. مالكيش دعوه بالشيخ، مالكيش دعوه بالماده. القصه مش كده، الموضوع مش كده. لا، زي ما ربنا واخد منك حاجات فمديك حاجات تانية انت مش ما اكتشفتهاش لسه، يعني انت مش عايز تعترف بيها، عشان ده كل تركيزك دلوقتي في الوقت الحالي في اللي مش معاكي وسابق اللي معاكي. فانا شايف ان الموضوع معاكي نفسي. يعني برضه لو اتكلمت موضوع الدراسه الكلام ده، كليه بطل كليه اداب ما شاء الله، كليه كويسه مش وحشه، يعني مش اقل حاجه ولا اي حاجه. مفيش حاجه اسمها كليه عاليه وكليه اقل، لا هي الفكره كلها لو داخله. سيبك من المجموع دوت عمر ما كان مقياس. اهم حاجه ان الكليه تخشيها او التعليم اللي توصلي دوت هتستفيدي منه ايه، هتعملي بيه ايه، دوت اهم نقطه. اما بالنسبه لموضوع ان انت يعني قاعده في الاوضه 24 ساعه، شوفي اعملي حاجه مفيده، فكري في حاجه مفيده، ما تاخديش الموضوع معاكي بالسلبيه. انت موضوع عندك كميه طاقه سلبيه رهيبه، يعني انت بتتكلمي على نفسك بطريقه انا عن نفسي اتضايقت فيها. وموضوع فقد الشغف انت اللي فقداه، انت صدقيني. بصي بصراحه انت سبب المشكله، يعني المشكله اللي فيك دي انت اللي حطاها لنفسك. انت مقتنعه باللي بتقوليه، يعني أنا كل اللي بتكتبيه دوت انا ما عنديش صحاب، انا مش جميله، انا انت مقتنعه باللي بتقوليه دوت. طب ما اللي قدامك مش هيقتنع بيه. فانا شايف. اما بالنسبه لموضوع ان انت مش مرئيه دي، زي ما قلت لك تاني، طول ما انت شايفه نفسك مش مرئيه، طول ما انت شايفه نفسك ملهاش قيمه، ما حدش هيشوف لحياتك قيمه. القصه كلها انت. تمام. انت شوفي نفسك كويسه، حبي نفسك، نفسك هتحبك. تمام. اما بالنسبه للموضوع دوت ايه لازمتك في الحياه، ما تقوليش كده، استغفر ربنا. ربنا جعل لكل واحد فينا في الحياه هدف، ربنا ما خلقش حد عبث، مفيش الكلام دوت كله. صدقيني يعني اصبري.
القصه مش كده. القصه الحياه مش جواز وبس، الحياه مش ماده وبس، لا في حاجات تانية كتيره. انت زي ما قلت لك مش عايز اعيد الكلام معاكي، صدقيني بصي على اللي معاكي، بصي على اللي في ايدك، ما تبصيش اللي مش معاكي. ما تحطيش تركيزك في الحاجه اللي مش معاك او اللي ايديك مش طايلاها، ركزي في الحاجه اللي انت مالكاها. دوري في نفسك، هتكتشف في نفسك حاجات كتير قوي. لان انت حضرتك اللي انا شايفه من البوست بتاعك، انت مستنيه بنفسك قوي. لا ما يعني صدقيني الموضوع معاكي صعب. فلو تقدري تتواصلي مع دكتور نفسي، مش عيب ولا غلط، تمام؟ لا مش هتقدري، حاولي تتابعي ناس كده على اليوتيوب او في اي مواقع تانية بتديكي طاقه ايجابيه. حاولي تغيري المود بتاع حياتك، يعني اكسري الملل اللي في حياتك، اكسري الروتين في حياتك. مش هقول لك مثلا تغيري 180 درجه، انك الموضوع ده مش بالساهل، لا. اهم حاجه او اول خطوه واهم خطوه اقولها لك، ابداي حبي نفسك. صدقني لما تحبي نفسك، نفسك هتحبك، تمام؟ وطول ما نفسك هتحبك هتلاقي الدنيا اتغيرت معاك. وان شاء الله باذن الله خير، ويا ريت تطلعي من الحاله اللي انت فيها دي، وشيلي الحاجات اللي في دماغك ان الحاجات دي كلها غلط، وكل الحاجات دي تخيلات وتهيؤات. وباذن الله اتجه لربنا وصلي وحاول تقربي من ربنا، هتلاقي الحياه جميله، وهتلاقي الحياه ما شاء الله تستحق. وصدقيني نصيبك في الدنيا لسه ما جاش، ما تستعجليش على حاجه، وربنا يقدم لك اللي في الخير. في النهاية أتمنى إن الحلقة تكون نالت إعجابكم، ونكون وفقنا في حل المشاكل. ولو في أي حد يا جماعة بتواجه أي مشكلة، فما ترددش وتواصل معانا، وهيلاقي المعلومات الاتصال بينا متاحة تحت في صندوق الوصف، وإحنا إن شاء الله نحاول نساعده ونعرض مشكلته في أقرب وقت. وأهم حاجة يا جماعة اللايك، إن اللايك دوت أهم حاجة وأفضل حاجة ممكن تقدمها لصانع المحتوى، إنه يكمل في المحتوى اللي بيقدمه أو يطور منه. وكمان الشير عشان يساعدنا نوصل ناس أكتر. وطبعا ما تنساش الاشتراك في القناة عشان نقدر نوصل ناس أكتر برضه ونساعد ناس أكتر. حاجة ما تنساش إخواننا في فلسطين وغزة بالدعاء بالنصر والتمكين. ويا جماعه المقاطعه مهمه جدا، اللي ما قاطعش يقاطع، واللي مقاطع يكمل مقاطعته ويحولها من مقاطعه لاستغناء. ونحاول على قد ما نقدر ان احنا نساعد في نشر الروايه والسرديه الفلسطينيه في كل مكان. وان شاء الله باذن الله ربنا ينصرهم. دمتم في ود وفي رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.